السلام عليكم. راكي مزروبة ولا عندك مناسبة وما عندكش الوقت والجهد باش ديري شعرك بالسيشوار وتزيدي تجبديه بال lisseur، ولا ما عندكش اصلا séchoir و lisseur؟ ما تقلقيش، رانا جبنا لك الحل. من اليوم تقدري تجبدي شعرك وتليسيه ب appareil وحده واللي هي la brosse originale Enzo. هاد المشطة chauffante، معناتها تجبد لك وتليسي لك شعرك و en plus تحافظي على شعرك وما يتحرقش، tout simplement parce que اسنان المشط مخدومين من السيراميك ودرجة الحرارة توصل حتى 980 وبلا ما يتحرق شعرك. شوفي لي النتيجة تاعو من جبدة وحدة، كي شغل درتيلو séchoir و lisseur في نفس الوقت، وانا جبدته بغير هذا المشط. هذا ما كان produit ما شاء الله ناجح، وجميع وحده شراتو علينا شكراتو. متوفر فيه ثلاث الوان، الاحمر والوردي والاخضر. باش تكوموندي سهله، ادخلي ال site تاعنا، خيري la couleur اللي عجباتك واكتبي les informations تاعك وراح نتصلوا بك في اقرب وقت.